السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل أثاث ثقة. أثاث ثقة إن شاء الله بإذن الله أحد لكم مفاجآت الكبرى. ترقبونا يوم الخميس إن شاء الله. العائلات تاعنا اليوم يطالبوا فينا في ال commentaire، راح ندير لكم مفاجأة وعطونا رايكم انتم، خمموا واش عندكم مفاجأة إن شاء الله. أثاث ثقة toujours كاين جديد، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، وحنا قوة بإذن الله. وبإذن الله إن شاء الله جميع الجزائري والجزائرية إن شاء الله يفرح معنا إن شاء الله. وتابعونا في الصفحة في اليوتيوب تلقاو عندنا جديد. سلام.